بدون فلاش، فلاش. ايه، لحظة. منتسبي الدورة، أهلا وسهلا بكم في موقع جديد. اليوم نحن الآن في منطقة رأس شمرة، من خلف مطعم أكل البحر. الشط مساحته أقل من 100 متر، لكن غني بكل أنواع الأحجار الشفافة. عندنا هذا الحجر، عندنا الحجر البني، عندي مجموعة من الأحجار أيضا. لاحظين قديش الأحجار شفافة. السترين أيضا حجوم كبيرة وشفافة زي ما احنا ملاحظين. شط غني جدا جدا. العقيق أيضا، كل الأنواع نشوفها مع الأخ أبو عادل، كلها أنواع جيدة جدا وشفافة تقريبا. Garnet. كل أنواع ال garnet. إذا هذا الشط فينا نتابعه، ملاحظين شفافيته. طبعا هذا بعد الصقل راح يكون كثير ظريف. راح نتابع ايضا على، راح نشوف شو عندنا اشكال مختلفة من الاحجار. عندي ايضا العقيق الابيض، شايفين قديش جميل. ايضا لقينا كمان ال citrine بألوانه، ال jasper كمان ملون، انواع جميلة جدا مثل ما احنا شايفين من الاحجار كلها موجودة بهالشط. لذلك ندعوكم لزيارة الشط والتمتع بالاحجار، وشكرا.